هي ملة رقت من الإيمان كسهم يمرق. المعمم الرافضي عبد الرسول الفراتي وهو يطلق الأكاذيب. يقول أبو هاشم الجعفري: دخلت إلى بيت الإمام الحسن العسكري صلوات الله عليه وقت الأذان، هكذا وقت الأذان. الإمام كان يكتب. على فكرة الإمام له تفسير مع الأسف لحد هذا اليوم مغيب. الإمام كان يكتب، وإذا سمعت المؤذن يؤذن. الإمام الحسن العسكري صلوات الله عليه وضع القلم على القرطاس على الورقة وذهب. يقول أبو هاشم الجعفري: شوف الشيء جدا غريب، أذهلني أدهشني. يقول: يا سبحان الله، الإمام ترك القلم والورقة راح لأداء صلاته، وإذا بي رأيت هذا القلم أخذ من كيفه، من تلقاء نفسه بإرادته، أخذ هذا القلم يكتب ويكتب ويكتب نفس الكلام الذي كان يكتبه الإمام الحسن العسكري صلوات الله عليه، يستمر بالكتابة بدون أن هناك يد تحركه. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.